بجد يا جماعه الميه هنا نار، مش مبالغه. انا دلوقتي مش قادر اصلا احط رجلي في قلب الميه. استاذ خالد ما شاء الله من اهل الواحات نزل وقدر يقعد مثلا اكتر من 5 دقايق. الميه طالعه من باطن الارض سخنه جدا، ودي ليها قدره عجيبه على العلاج من الامراض الروماتيزميه. هحاول كده قدامكم يعني، هنزل كده ثواني وهشوف هقدر استحملها ولا لا. بس بجد انا حاسس ان انا برضو فريش دلوقتي، رغم ان انا مثلا ما قعدتش تحت الميه اكتر من 3 4 ثواني كنت بصرخ. فامسك كده يا عم خالد وانا هنزل ان شاء الله، تحدي ان شاء الله. ماشي اتفضل. هنزل مره واحده صح؟ مره واحده. رجلي اصلا رجلي مش قادر. طب استنى انزل مره واحده. دماغك عايز صوت. انا ده اتسلخ. انا رجليا بجد اتسلخت. مش عارف اتكلم. بتستحملها ازاي؟ انا بقول لك ده كله كده اتسلخ. البير ده برضه كان نفس الدرجه دي، بس ده اسهل. ده الحمد لله انتوا قفلتوه، الحمد لله الحمد لله انتوا قفلتوه. بتاع المسافه، البير بتاعه على مدار 1200 متر، العمق بتاعه وده على عمق قد ايه؟ ده بتهيألي على 800 متر. 800. بيلامس ايه؟ بيلامس البراكين تحت. البراكين والله وربنا نار يا جدعان. طب ما تنزل تاني بقى، انزل بس معايا. ده اهدى شويه. طب ما تنزل كده معايا؟ امسك كده يا استاذ احمد وخلينا وهو ننزل كده. بس انت تكسبني طبعا. مره تاني. بس هو طب المفترض اقعد قد ايه عشان ضهري كده. مش هقدر استحمل. انا عايز اقول لكم ان انا رجليا اتسلقت زي الفراخ. انت عارف اللي هو بتيجي مثلا ايه تنتف الريش بتاع الفراخ، رجليا عملت ازاي؟ اقسم بالله لو عملت كده الشعر هيطلع بتاع رجلي. مستحملها ازاي يا عم خالد؟ عشان واخد عليه. اهل الواحات يا جماعه.